السلام عليكم. اليوم درسنا عن الثرست ريفرس. الثرست ريفرس له عدة أنواع وأشكال، إن شاء الله سنتحدث عليها في درس لاحق. مبدأ عمل الثرست ريفرس هو عكس جريان الهواء. بالتفصيل أكثر، نحن عندنا الهواء بيدخل من هذا الاتجاه بسرعة منخفضة، وبيطلع من المحرك من هون بسرعات عالية جدا. تمام. فهذا الشيء يدفع الطائرة للتحرك للأمام. فعندنا الطائرة بتتحرك للأمام. طيب، الطائرة تحركت للأمام. الثرست ريفرس، هذا الهواء بدل ما يخرج من المحرك، بدل ما يخرج من هذا الاتجاه، يفتح هذا الفلابس ويتحرك الهواء بالاتجاه المعاكس. يعني بسكر هذه المنطقة ويتحرك الهواء بالاتجاه المعاكس. كما نرى، عندما يتحرك الهواء بهذا الاتجاه وفق قانون نيوتن، لكل فعل رد فعل يساوي فعل عكسه بالاتجاه، ستتحرك الطائرة للخلف أو يخفض من سرعة الطائرة، وهو الاستخدام الأمثل، ويستخدم أثناء هبوط الطائرات لتخفيض سرعة الطائرة. وشكرا جزيلا. السلام عليكم.